اليوم نحكيو على كورة ونحكيو على لوبيات ونحكيو على علاقات. يلزمك لابد تكون عندك علاقات معناتها في الكاف ولا في الفيفا باش تنجم تكون عندك، تكون وازن، باش تكون قراراتك. باش اليوم المغرب بخلاف l'infrastructure، الامكانيات الماديه، ولات وازنه. المغرب ولات تحكم. بحكامه. في موتسيبي، فوزي لقجع في الملاعب. بحكامه معناتها الناس. وقت فقط سامحني باش نقص عليك. انا باش مثال، فهمتني، كي تشوف فوزي لقجع في المنصة غاديك، شنو تقول؟ معناها مش تقول رئيس دولة، مع احتراماتي، راهو ولا لا، مش تقول فما هيبة، راهو فما كاريزما تفرضها الشخصيات. راهو معناها انا وقت اللي نشوف الصورة هذيك فقط وحدي انا نخاف، هكا ولا لا؟ اما نعيمه راه ما جاتش هكاك. جات. هذا هو. جات بالخدمه. خدمت لها ناس، خدمت لها، وراه اللي تخدم لها راه c'est une stratégie كاملة تتحط. les moyens. هذه moyens، يلزم امكانيات، يلزم معناتها، يلزم هذا الكل معناتها يكون استراتيجية كاملة تتحط en place. انا والله. على خاطر راهو نقول لك يا حاتم، راهو باش نبداو واضحين، كانك باش تقعد تعمل كان على الذات البشرية المحليه، ما عندنا وين نوصلوا، ما عندنا وين نوصلوا. راهو كيما تحب انت، كي تبدا عندك علاقات كبيرة معناتها في الكاف ولا في الفيفا، تنجم تعاونك في برشا دوسيات، في برشا مشاكل. وشفنا قداش صارت لنا مشاكل مع جمعياتنا، وقداش واحد بالعلاقات اللي عندنا نجمنا نتجاوزوها.